وهاي الخبزة، بسم الله ما شاء الله. هاي شوفوا، هاي خلينا نشوف المكونات مالته. كيلو طحين ما يعادل 6 اكواب، وعد المي الدافي، أكيد الدافي لازم يكون دافي، وعندنا ملح، وعندنا شوية شكر حتى يطلع معنا الخبز، وعندنا الخمرة. سوا أول شي نجيب الخمرة وبعدين المي شوية الدافي، أحركه شوية سوا حتى تذوب الخمرة. الخمرة ذابت، خليها فوق الطحين. زين، هنا نرجع نخلي الملح وهنا شوية شكر نضيف. وهسه نبدأ نقلب. هنا ضفنا المي، هسه نبدي نعجن. هنا نبدي نعجن. والمي حسب ما انتم تحبون، حسب ما انتم يناسبكم، يعني تريدوا لين العجين، تريدوا قوي. وهنا متابعين خلصنا العجين، بس شوي خلينا على درجة زيت. هسه نغطيه ونخليه يختمر. طبعا هذا العجين صوغة لأهلي، أنا رايحة لأهلي، صوغة هذا لأبويا، الله يحفظه يا رب ويحفظ أهالينا كلهم إن شاء الله أجمعين. هو إنه يحب الخبز العراقي حيل، لهالسبب داخل الخبز العراقي وفاجئهم كلهم، لأن هسه بروح المخبات وتاخذ لهم خبز عراقي. وحدي أخبز، تلمع، مو هواي طحين بيها، بس نخبزها ونشوف النتيجة. وهاي الخبزة، بسم الله ما شاء الله. هاي شوفها، هذا شكلها من بعد ما خبزت.